رحت للبلاد بعد 4 سنوات، ما شاء الله، يعني هذا الوقت الطويل كامل هذا وين تنفست. المهم رتبت كامل الشنط تاعي، راح تكونوا معايا في هذا الفيديو، حتشوفوا كل شيء، même les cadeaux اللي ديتهم. ما راكم تعرفوا، الواحد كي يروح لازم يدي عفايس معاه، لازم كي يجي يجيب معاه عفايس هكذا وهي رايحة. المهم هنايا في المطار كليت حاجة خفيفة، لكن نروح كي نخرج برا يجيني الجوع، يحكمني الجوع بزاف بزاف بزاف. شكون اللي كيما انا؟ كليت حاجة خفيفة، بطاطا وهذوك ال rôti بويا تاع les rondelles تاع البصلة. المهم هنا رحت قبل السفر، رحت نشوف الصبابط اللي نديهم cadeau، خيرت، من بعد تشوفوا معايا. كيما المكياج تاني، الواحد يدي عفايس هكا شابين، كيما البنات، كيما نسا اختك ولا تدي لها كيما هكذا. احنا البنات نحبوا المكياج. ديت شوية شوكولا كيما هذه، فيها واحد 2 كيلو، ما نقدرش ندي بزاف parce que les valises بزاف. هذو les crèmes نحاوهم لي في المطار parce que لازم تلوحيهم في ال bagage. ديت هذا الجبن تاع احسن جبن في اسبانيا، هذا مخلط المهم بالماعز والبقر والخروف، هايل تاني، فيه قريب كيلو تاني الواحد، ديت زوج. هذا ملح الهيمالايا تاني ديتو، ثم راه غالي، جبت واحدة معايا ثاني الماما. الناس اللي عندهم الضغط وكامل ياكلوا هذا، يحطوه يعني على الطاولة فقط، ماشي طيبي به ولا، مليح للصحة، naturel طبيعي. المهم ديت عفايس لي زعما ما كاش تما، كيما هذا كاين ولكن غالي، فهمتوا؟ حوايج لي زعما هنايا رخاص نقدر نديهم معايا، ولا حوايج اللي ما كاش تماك نقدر ثاني نديهم معايا، فهمتوا؟ حاجة اللي كاينة ما ماشي لازم. الواحد كي يدي عفايس لازم يشري من قبل، ماشي كيما ماشي à la fois يطلع له la somme بزاف. كيما هذا اللوز تاع الناس اللي عندهم ال goitre، اللوز تاع البرازيل، هذا النوع من هذا ماش ما تعرفوش، عراقي سوري، المهم ياكلوه في الشرق الاوسط ثاني، احنا ما عندناش، حبيت نديه باش يجربوه، انا عجبني بزاف، استعملوه. المهم هنايا هنا درت nettoyage تاع la peau، bien sûr تنحي بالخيط ولا كل وحده واش تنحي، اللي ما عندهاش ما تنحيش كاع. و ندير شوية هذيك خام درتها تاع بودغ تاع شوفوا ياغورت مع تاع الحليب، بودغ تاع الحليب، وخلطتها ودرتها، يعني يعطيك رطوبة، يعطيك، فهمتوا، ينقي لك la peau تاعك، ماشي لازم تخلطيه بزاف. sinon الوحدة اللي ما تنحيش بالخيط دير هذاك ال blondeur اللي راه يتباع تماك، راه ب les sachets الصغار، واقيلا يدير 1000 فراك ولا 15 ولا ما على باليش شحال راه يدير دوكا. انا نجيب معايا كي نجي parce que هنا ما كاش. ندير تقشير الشفايف غير بالزيت الزيتون والسكر، هايل هايل. وديري فازلين bien sûr، تاع الفازلين تكون طبيعية. هذا شوية كحل ازرق، crayon ازرق غير هكذا، ما نكثرش بزاف، و l'écran total وخلاص، هذا ما كان ما وغيسيل، هذا ما كان. ما نديرش بزاف مكياج parce que هنا اصلا ما يديروش بزاف، وثاني ماهوش مليح la peau. À chaque fois نتوما كيما تما كيماكيو بزاف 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 بزاف، صراحة يخسر la peau تاعك كامل. essayez تقعدي شوية، تكوني شوية naturelle. هذا كي رحت نشري الجبن، شوفوا انواع الجبن، هذا اللي ديتوه راه شوفوا 11 قريب 12 اورو. هذا نستعملو انا الصباح ناكلو مع لاتاي، نحطو مليح، تحطي مع لاتاي والبيض وكامل، فهمتو؟ sinon هذا ما يطيبوش به. ديت هذو الفضة، هذه ما شريتهاش المرة هذه، شريتها عندي شحال من شريتها وخبيتها. المهم كنت راح نهبط وما هبطتش. المهم هادو les motifs اللي خيرت لي ما كاش زعما ثما، حاجة جديدة بالنسبة ليا وعجبتني، كل واحد le goût تاعو، les emojis. وهذه ثاني بزاف شابه ب les boucles تاعها، هادو تاع فضة وشابين، على بالكم الفضة رقيقه غالية على الخشينه، هكذا حاجة اللي تقعد. اللي يقدر يدي ذهب يدي ذهب، ذهب شوية غالي، كل واحد ومقدورو. المهم فضة ما تحول معها ثاني مليحة. للبنات les jeunes filles، فهمتوا. ديت تانيك صبابط، هذه اللي شريتها، هذه خردان original البنات، original. هذه المهم السعر تاعها 100 وزيادة، باش ما ندققش مليح. شابة شابة بزاف. وكاين هذا ثاني، ديت هذه ريبوك، ديت الزوج من الناس من العيلة، فهمتوا. هذه ريبوك ثاني شابة، هذه ماشي انا اللي خيرتها. هنا اسبانيا معروفة بالصبابط الثاني، حاجة top. هذه ديتها لاختي، parce que على بالكم البنات تاع دوكا كامل ولاو يلبسوا les baskets. هذه المانية، شريتها من الدي، واحد الوقت جابوها وعجبتني بزاف، خفيفة ديري بها sport، تجري بها، même تخرجي بها، هاي لا خفيفة خفيفة و solide. هادو صبابط نتاع الشتا، واحد لأختي وهذا لوليدها، يعني يمشي مع بعضهم، واحد كبير وواحد صغير، فيهم لداخل الصوف، يعني الشاب بين هادو ويسخنوا مع الشتا. باش ديت تاني، المهم ديت بزاف صبابط. هادو ثاني ديتهم كيما الماما جداتي، كيما فهمتو. المهم la famille. هذه ثاني شريتها من الدي، ثاني تاع ال cuir تاع الجلد، هايلة. هذه la sandale ثاني خفيفة شابة تاع الصيف، ثاني تهبل. هذا الصباط ثاني شوفوا لتحت transparent، هذا راهم très à la mode. وشنو هو فيه لداخل ال talon تاعو، وبزاف بزاف solide هايل، كاش مناسبة ولا. وهذا كونغو ولا كيف يسموه تاع ال bébé، تحطيه تخرجي برا ولا يكون عندك bébé تحطيه لداخل باه ما يتعبكش، تحطيه على كرشك. هذا فايس les sacs وكامل. المهم هذو اللي نحب ندي انايا، ديت هذه اسمها ريفلون. هذه تاني ديتها لاختي parce que انايا هذه ما تليقش للشعر اللي يكون عادي البنات ولا اللي خشينه، هذه فقط اللي شعرها raide. انا شعري normal عادي، ما تجبدت لي، تجبد لي لازم ضربه 2 3 4 5، فهمتوا، باه حتى 5 6 باه يتجبد لي. بصح واحد اللي شعرها raide تجبد facilement. هذه تاع الناموس، هذه ديريها على المطرح تاعك، تعلقيها الفوق وديريها كيما تاع les bébés. وشنو هذه تاع الكبار. هذوك صبابط كي شريتهم داروا لي هادو الزوج، داروا لي فيهم تخفيضات promotion، نقصوا لي فيهم وديتهم نايك شابين. هذا اللي راح نلبس بونطالون عريض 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 بزاف وهايل، خفيف وهايل. وهذه بوما راح نلبس. وهذا ما كان. وحنا كي رحنا.